يا سيدي السلام عليكم. تسمعوا فيا؟ اوكي. نجم نبداو ولا نستناو شويه حتى صحابكم يخلطوا؟ يا جماعه واحد يبعث لي ميساج يقول لي اوكي مسيو راني نسمع فيك، مو نعرفكم تسمعوا فيا. اوكي ميرسي بيان. اوكي الميكرو مسكر عندك، انت حل الميكرو نتاعك وكي ترفع يدك انا نعطيك البيرميسيون باش تتكلم. دونك باش تتكلم لازم تحل الميكرو نتاعك وانا بعد نحل لك الميكرو كي انت ترفع يدك. استنى دقيقتين ونوضح الامور للعباد الكل ولا ما نبداو. تلامذة خاطر قاعدة تدخل تو نشوف فيهم قاعدين يخلطوا، هذاك علاش نستناهم مش من بعد. ان توكا جميل الحقوا توا، مرحبا بكم في المنصة نتاع المربي. ان شاء الله تكون الفايدة قاعدة تحصلكم وتزيد تحصلكم زيادة ان شاء الله اليوم. وي هذه هي اول حصة في الدرس، وان شاء الله ياخذ منا حصة واحدة الدرس هذا. دقيقة أخرى ونبدأ إن شاء الله. هاي يا جماعة نتوكلوا ثاني ندرج تو اللي يلحق يلحق بعد. نعاود مرة أخرى السلام عليكم يا جماعة الكل. مرحبا بكم في منصة المربي. دونك قبل ما ندخل في الحصة نحب نقدم روحي. أنا أستاذ فيزيك نورمالمون بالطبيعة، أحمد مسعود، نقري في ليسي بير علي صفاقس. إن شاء الله تشوفوا مني كان الخير وإن شاء الله نفهموا بالباهي الدروس نتاعنا. نحب نفكر الناس اللي أول مرة تشارك اليوم إنه
تنجم انت انا تو نتكلم تسمع فيه الكل نورمالمون. اللي عنده سؤال ينجم يرفع يده، او كان عندكم هذيك يد تنزل عليها ترفع يدك، انا نحل لك الميكرو، تحل الميكرو نتاعك تتكلم ونجاوبك ان شاء الله. واذا كنت حبيت تسال سؤال او كان عندك بوان دانتيروغاسيون في الايكران نتاعك تنزل عليه وتكتب السؤال نتاعك وانا نقرا السؤال نتاعك وتنجم تجاوب، انت حر تجاوب بالطريقه اللي به. بالطبيعه احنا هنا ماهاش في اكسبوزي، احنا في درس، دونك انت يلزمك ما تفهمش حاجه، ما تخليش روحك تمشي في الطويل كما كايننا في قسم، نعتبر احنا في قسم ما تفهمش حاجه تقول لي مسيو ما راني ما فهمتش، وانا لهنا باش نفهمكم الكلام ده الكل ان شاء الله. به حاجه اخرى، انتم تو معايا تروزيام باك سيونس وباك مات، دونك باش نبداو الدروس مع بعضنا الكل تو. الدو تيير نتاع الكور يخص الباك مات وباك سيونس مع بعضهم، اما البارتي الاخرانيه بالكل اللي هي ربع ولا الانتيير نتاع الدرس الاخراني الكل يخص كان جماعه المات. اش معناتها؟ معناتها احنا تو مش نبداو نقراو حتى نوصلوا البارتي، نقول لكم راهو توا البارتي كومون وفات، وتوا اللي باش نقراوه دورين افون البارتي الاخرانيه بالكل راهي تخص جماعه الباك مات. جماعه الباك سيونس راهي اور بروغرام ليهم هما، دونك كي نقول لكم راهو كملنا تحبوا تنجموا تخرجوا من المنصه، تحبوا تقعدوا مرحبا بكم، ما عنديش حتى مشكل. المفيد باش نقريكم اللي داخل في البروغرام، كي نوصل البارتي اللي تولي اور بروغرام بالنسبه للباك سيونس انا نقول لكم راهي هذه خطيتكم. واضح؟ هذه مساله واضحه ولا؟ باهي. الدرس هذايا اليوم نبداوه، هذايا الكور سي اون سويت بروغريسيف ميكانيك، هذه اخر بارتي من البارتي اوند. دونك الدرس قائم الذات اسمه لانتيراكسيون اوند ماتير، اللي هو جاينا سويت بعد ما شفنا l'onde qui se propage le long d'une corde, l'onde qui se propage à la surface de l'eau, ou l'onde sonore. Donc, qu'est-ce qu'on remarque hein, pour l'onde mécanique? Nos ondes ont besoin toujours d'un milieu élastique pour se propager. Milieu élastique, on dit le corde, le sol liquide, vous connaissez tous, je parle d'un milieu élastique. Donc, ce qui veut dire quoi? L'onde mécanique ne peut se propager que à travers un milieu élastique. Dans le vide, l'onde mécanique ne se propage pas. Autre chose, à la surface libre d'un liquide, la forme de l'onde et la direction de sa propagation dépendent de la source. Ok, si on a une source ponctuelle liée à un point, alors l'onde se propage à la surface en formant des cercles qui se propagent dans toutes les directions. D'autant que si on change la source à une source linéaire qui est une règle ou bien réglette, on obtient une onde rectiligne plane. On le connaît. La question est comment se comporte l'onde mécanique à la rencontre d'un obstacle? On va mettre le long du trajet de l'onde un obstacle et on va voir comment se comporte l'onde. Est-ce qu'elle va garder la même direction? Est-ce qu'elle va changer? Quelles sont les grandes physiques qui vont changer? Ceci, on va le voir tous par la suite. Et bien sûr, on va voir quelques phénomènes qui sont associés. On commence par le premier phénomène. On va mettre un obstacle qui a une ouverture de largeur A. Voici le schéma. Voici la source rectiligne. On a un obstacle et puis une fente de largeur A. Je trouve l'onde à la traversée, comment elle se comporte. Voici une vidéo qu'on va voir ensemble. Voici la fente de largeur A entre les deux plaques métalliques. Ce qu'on voit. Dans ce cas, la longueur d'onde lambda, voici la longueur d'onde rectiligne. Voilà, on va diminuer la largeur de la fente. Tout à l'heure, égal A égale à lambda, tawa A أقل من lambda, أقل من longueur d'onde. Donc on voit que l'onde rectiligne est onde circulaire. Maintenant, si on augmente la largeur de la fente A de telle sorte qu'elle soit, ou qu'elle sera plus grande que la longueur d'onde, voici ce qu'on voit. Vous voyez? Longueur d'onde et distance bien de franges.
وظاهر انه largeur A اكبر من longueur d'onde. Donc on voit que l'onde reste rectiligne sur une grande partie et sur les côtés elle est déviée. On va expliquer ça par la suite. Le phénomène est le phénomène de diffraction qu'on va y revenir par la suite. Voilà, j'ai pris des clichés de l'expérience. Cliché numéro 1. La largeur de la fente A akbar من longueur d'onde lambda. Donc, à la traversée de la fente, l'onde reste rectiligne sur une grande partie, mais légèrement déformée sur les côtés. L'autre cas, si A est presque égal à la longueur d'onde, où est la longueur d'onde? La longueur d'onde est la distance بين deux franges rectilignes lumineuses. C'est-à-dire la longueur d'onde lambda. Nous voyons presque, c'est à peu près la largeur de la fente A. On observe que l'onde devient circulaire. Elle est circulaire, mais sur une partie conique de la surface. Mais si je diminue la largeur de la fente A de telle sorte qu'elle soit nettement inférieure à lambda, voici ce qu'on voit. On voit que l'onde devient circulaire sur toute la surface. Donc, qu'est-ce qu'on remarque? On remarque que l'onde qui était rectiligne avant la fente, à la traversée ou au franchissement de la fente, elle devient plus rectiligne. Ok, elle change de quoi? Elle change de quoi? Allô? Oui. Tu vois, je réponse. Alors, dans tous les cas, l'onde incidente اللي هي l'onde avant قبل ما توصل قبل ما تتعدى من الفونت franchit la fente en changeant de direction de propagation. On dit qu'elle subit le phénomène de diffraction. Donc, كل مرة نلقى l'onde incidente اللي كانت عندها une seule direction à la traversée. Si elle change de direction, alors le phénomène est un phénomène de diffraction. Voilà un schéma. Voici le sens de propagation de l'onde, qui était un seul sens. À la traversée de la fente A, voici l'onde toilée circulaire. Cela veut dire que l'onde se propage dans plusieurs directions. Et voici une autre preuve que l'onde change de direction à la traversée de la fente. C'est clair? Oui? Oui, oui سهى. نجم تتكلم سهى. الميكرو بتاعك وتكلم. Rien, monsieur. Oui, monsieur. أيوة. لي مسيو انا دخلت بالغلط على خاطر انا ابوني معناتها في المربي ما في باليش هذايا بوغ لي نون ابوني. باهي كيما تحب تقعد مرحبا بك، تحب تمشي على روحك مرحبا بك، دبر راسك انت حر. ان توكا مرحبا بك. اوكي تفضلي تفضلي. هاي جماعة الاخرين نتعدى ولا ثم حاجة مش واضحة؟ وهنا جاوبتني وجدان قالت لي مسيو راهي لا فورم. وي سي لا فورم كي شونج اي بار كونسيكون سي لا ديريكسيون دو بروباغاسيون اللي تهمنا. صحيح؟ انت دون لي تروا كا لا فورم مبدله اما ماهيش هي نفسها. دونك نحبوا ناخذوا احنا ان كا جينيرال نجموا نقولوا راهي الديريكسيون اللي هي تبدلت. هيك علاش كل مره تبدل دو فاسون. هذاك علاش نجموا نقولوا راهو سي لا ديريكسيون كي va changer. C'est mieux que dire la forme.
كملوا. تحشموش يا جماعه، راهو كان ثم حاجه ماهيش واضحه راهو سي المومون جامي، ما ثم حتى مشكله. باهي باهي اوكي. اما شكون قال لي مسيو وي. نكملوا تو. On a quelques remarques. Si maintenant on remplace la fente de largeur A par un obstacle de même épaisseur A, on observe aussi le phénomène de diffraction. Cela veut dire quoi? اللي كان بكري obstacle وفي fente، donc باش تولي الفونت هي l'obstacle والباقي باش يولي libre. فوالا هذه لوند ريكتيلينيا. voici l'obstacle. تبر الكرسور نتاعي الابيض. voici l'obstacle. l'obstacle. à la traversée de l'obstacle نلاحظ une partie تكمل، mais une autre partie شفناها لهنا كيفاش l'onde change de direction. حتى هذا زاد c'est aussi le phénomène de diffraction. donc la diffraction ماهيش محصوره كان انه يتعدى par une fente، mais ينجم يتعدى par un obstacle de même épaisseur que la fente ويصير نفس le phénomène de diffraction. هذه c'est la première remarque. La deuxième remarque, si la largeur de la fente est très grande devant la longueur d'onde, il n'y a plus de diffraction. Voici l'onde rectiligne avant la fente et après la fente. احنا بكري شفنا انه longueur d'onde اكبر من الفونت من اللارجور ايغال ولا اصغر. اما كي يقولوا اكبر ولا اصغر وش برشا، كي تولي اكبر برشا le phénomène de diffraction يختفي، il ne sera plus présent. La troisième remarque, on peut remarquer que la diffraction conserve la longueur d'onde, la célérité, la fréquence. معناتها l'onde incidente معناتها قبل ما توصل للفونت والonde à la traversée de la fente يحاولوا على نفس longueur d'onde. نجمو نقيسوا longueur d'onde distance بين دو فرانش بريونت قبل ومن بعد تلقاها هي نفسها. وكيف كيف نزيدكم انا انه السيليريتي هي نفسها. السيليريتي نفكركم هي الفيتيس دو بروباغاسيون دو لينيرجي. لا سيليريتي elle est la même والفريكونس aussi elle est la même. donc la diffraction واش يبدل كان الفورم de l'onde هكا ou bien direction. donc هنا on arrive à la définition du phénomène de diffraction. est-ce que je bâtis une définition du phénomène de diffraction؟ هاي محاولاتكم يا اما اورال ولا تكتبوها لي في الكيستيون ريبونس. فيت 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 فيت. حتى واحد يتكلم بالميكرو. وين ايه ايه خلي الميكرو نتاعك وتكلم ايه ترى كاين محاولتك. Oui, monsieur. ايوه تفضل. La diffraction est la modification du trajet d'une onde et par suite de sa forme au voisinage d'une fente ou d'un obstacle. باهي ديفينيسيون. اما انا ديما نحب نزيد ان بتي ديتاي. قول لي ايش رايك فيه. اش لازم تكون لا فونت ولا لوبستاكل؟ لازم يكون اي فالور، لازم يكون فالور نتاعو قريبه للامدا. اي معناتها لارجور ا ولا ليبيسور ا لازم تكون كومبارابل على اللامدا. معناتها ما تكونش كبيره ياسر بارابور لامدا. ما كاينش كيما شفنا في المارك نيميرو 2 انه الديفراكسيون تختفي ولا وي. دونك انا صحيت ايه. دونك هي الديفراكسيون توا نحطوا ديفينيسيون هي لا موديفيكاسيون دو لا ديريكسيون ou bien de la trajet de propagation d'une onde à la traversée d'une fente de largeur A ou bien aussi d'un obstacle de largeur d'épaisseur A comparable à sa longueur d'onde lambda. Merci A. Donc c'est le phénomène de diffraction. ترى نشوفوا le phénomène réel. ترى نشوف voici quelques images. نشوفوا الاولى اللي à gauche قبل كانوا عندي دي فاغ عاديين. voici l'obstacle. هي الفونت شفناها الفونت à la traversée de la fente شو ولات لوند. شفناها كيفاش لوند ولات لوند سيركولير. voici le phénomène de diffraction. une autre photo لهنا زاد نجم نشوفوا انه لهنا عندي لوبستاكل وعندي الفونت. دوما تعدى من الفونت
شوفوا كيفاش les vagues الامواج ولاو des formes circulaires et voici un phénomène. On a des images réelles qui mettent en jeu le phénomène de diffraction. Ok, on continue. نشوفوا l'influence de la longueur d'onde lambda et la largeur de la fente sur la figure de diffraction, sur la clarté ou bien la netteté de la figure de diffraction. D'après les expériences qu'on a menées tout à l'heure, la figure de diffraction est plus marquée si la largeur de la fente est plus faible. نشوفوا هذه الأولى A كبيرة برشا، diffraction موجودة أما جوست على لي كوتي، نصغروا في الA موجودة أما جوست على دومين سيرفاس معينة، كي زيد نصغر في اللامدا شوفوا كيفاش تولي سيركولير. دونك نجم نفهم أنا قد ما نصغر في الA قد ما الفيكور ديفراكسيون تولي بلو ماركي. دونك لانفلونس الأولى، دونك نجم نقولوا أن الديفراكسيون elle est inversement proportionnelle à la largeur de la fente. الثانية تو si on augmente la profondeur du liquide, la figure de diffraction devient plus marquée. Elle est à gauche, profondeur E1, en longueur d'onde lambda. Voici la figure de diffraction. Donc, je l'ai dit, le lambda ou l'épaisseur ou la largeur de la fente, كيف هيك عشقيت أنا cette forme. كي خليت نفس الفونت وكبرت في البروفوندور longueur d'onde زادت. donc ولات longueur d'onde أكبر من الفونت A. هذاك علاش la figure de diffraction ولات plus claire. هنا عندي ريمارك، اذا كان زدت في البروفوندور شكون كبر هنا؟ زادت لا لونغور دوند ولا؟ دونك سي نوغمونت لا بروفوندور دو ليكيد اون اوغمونت لا لونغور دوند. دونك ثما غروندور فيزيك اخرى تتبدل زاد مع البروفوندور. شكون يقول لي شكون هي؟ شكون يقول لي كيلي لا غروندور فيزيك كي شونج بخلاف اللونغور دوند كي نكبر في البروفوندور؟ ونجم نطلع راهو انا تو عندي ريلاسيون دو لا لونغور دوند ولا؟ وي وجدان لا فريكونس لا ما درتش الفريكونس. عسلامة مرحبا وجدان. هنا السورس ما نسيتهاش، السورس تعطينا الفريكونس، السورس اللي تعطينا لا ميم فريكونس. دونك شكون اللي بقى؟ عطيني الريلاسيون بين لونغور دوند والفريكونس ترى. تي فوا في لامدا هي لامدا تيجال تي فوا في. شكون ما سمعتكش سامحني؟ لامدا تيجال تي فوا في. تي فوا في وغتولي في سور ان زاد ولا؟ باهي. دونك شكون يتبدل اذا كان بدل لونغور دوند لامدا والفريكونس ما تبدلتش؟ دونك سي لا سيليريتي اللي تبدلت. وجدان صحيح واضح؟ واضح. انت تو نحطوا في بالنا توا انه كي نكبر في البروفوندور نتاع الليكيد راني كبرت في لونغور دوند وزاد لا سيليريتي دو لوند devient plus grande. هذه ريمارك لكم انتم حطوها. اوكي دونك نجموا نلاحظوا هنا انه شفنا الاولى كي نكبر لونغور دوند لا فيغور ديفراكسيون بلو كلير، كي نصغر في الفونت تولي بلو كلير. دونك نستنتجوا انه الفينومين ديفراكسيون دي بون دو كوسيون لامدا سور ا. توا دابيتود انا في كل مره نقري درس ونلقى فيه دي زابليكاسيون ولا دي فينومين ما نجمش ما نحكيش عليهم وما باش تبدا الفكره واضحه انه اللي نقراو فيه في الكور راهو عنده علاقه بالواقع اللي نعيشوا فيه. نشوفوا لا بريمير ابليكاسيون اللي هي ديفراكسيون سامحوني دو لوند سونور. احنا توا عملنا لوند على سيرفاس ليبر دان ليكيد، اما نجم زاد نلقاو ديفراكسيون دو لوند سونور. خاطر لوند سونور حتى هي سي اون ميكانيك. هنا نحكيو على لي زوند ميكانيك pour écouter pour masquer l'écho. نبدا بالايماج الاولى ديفراكسيون دو لوند سونور pour écouter ساعه. نشوف هنا الباف لو بارلور هذه نجم نعطيهم الديريكتون ونجم نعتبرهم دار عماره اللي هو الاذن هذه راهو سيتانو. اذا كان لو بارلور ايمي ان سون يمشي دون اون سيل ديريكسيون ماشي في الطويل دونك مش باش يسمع. اما اون رياليتي هو يسمع. علاش؟ على خاطر لوند كي سوبرباج توصل هنا على الاوبستاكل باش تعمل ديفراكسيون اي شونج دو ديريكسيون وهذاك علاش نجمو نسمعوا دون توت لي ديريكسيون. هذا الفينومين الاول. دونك احنا اذا كان عندك بنيه ولا عندك حاجه تمثل لك اوبستاكل اللي ابارتير من هو تصير الديفراكسيون دونك اون بو ايكوتي. الثانيه بور ماسكي ليكو. شو ليكو؟ هو الصدى. والصدى معناتها انت تحط روحك في بيت مسكره ولا قدام جبل وتعيط
تو تسمع الصوت نتاعك يتعاود ولا تقول كلمه تبدا تتعاود برشا مرات. علاش تتعاود برشا مرات؟ معناتها راهو الصوت اللي عملته انت لون ميكانيك كو تو ايمي ترجع لك وتعاود تسمعها كبر، تصير لي ريفليكسيون. تو تبدا في جبل تعمل جو انت، اما كي تبدا في بيت ليكو يقلقنا الاذن نتاعنا. دونك شنو نعملوا؟ كي نحطوا فيها الموبل شو يصير؟ ينقص ليكو ولا ينقص؟ علاش؟ هذا باش تحط انت الفوتوي الاول والفوتوي الثاني والثالث وبيناتهم باش تخلي انت خلي اسباس. الاسباس يمثل لنا هنا في الفينومين مثلا لارجور دو لا فونت هاك ولا. دونك تعمل ديفراكسيون تغطي شويه من الفينومين اللي هو ليكو. كيبدا عندي برشا مبل وتزيد تحط زربيه وتزيد تحط انت شويه ديكور، دونك تكثر الديفراكسيون الفا ماسكي ليكو. باش معناتها ماسكي ليكو موجود اما الا ايتي ماسكي. وقت تولي تسمع انت صوت نت واضح ما فيهوش ايكو. خاطر احنا في الدار ليكو برشا يقلقنا. سي كلير؟ هذايا البروميير فينومين. الثاني تو ليميسيون راديو. معناتها واحد عنده راديو عنده تلفزه اي مفيد. عندي انا اون اونت حاجتي باش نسمع مثلا هنا. انا صورت لكم استنى ساعه هنا. عندي هنا دار صغيره وين جاي ورا جبل. عندي هنا بوتو زاد نتاع ريسبتور نتاع لي زوند حتى ورا جبل. دونك اذا كان لوند اون نوار هذه سي لوند كي سو بروباج سي ني با دو ديفراكسيون elle se propage dans l'espace mais ما توصلش للدار ني pour le récepteur. et puisque لنا لا مونتاني ليكستريميتي نتاعها فورم ان اوبستاكل كما شفنا بكري في المار. دونك تعمل ملي تضرب في الاوبستاكل elle va changer de direction. donc en rouge avec la l'onde diffractée donc elle va arriver à la maison ou bien sûr au récepteur. donc هذه الفينومين شفناه تو موجود معنا في كل بلاصه مي احنا مش فاهمينه. انا توا ان شاء الله نجم نكون وصلت الفكره ونفهمنا انه ديفراكسيون موجوده دون بريسك لا في كوتيديان نتاعنا. سي كلير؟ on continue. احنا توا شفنا لو فينومين دو ديفراكسيون دو لوند ميكانيك. انا توا باش تدخل البارتي اللي بعد لا لوميير. حسب رايكم ايتيل اون اوند. انا ماشي باش نتعدى الا ما نستناكم تجاوبوني. لا لوميير حسب رايكم ايت اون اوند وي او نو او بيان سور ما يكفينيش هذا يلزمني جوستيفيكاسيون. اي جو vous attends. مهدي ترى اي مهدي حل الميكرو بتاعك وتكلم. بطلت اي ترى حل الميكرو بتاعك وتكلم يا كانوني. اي الميكرو بتاعك محلول راه. حل الميكرو بتاعك. اي عاود حل الميكرو. ما فهمتش. على السلامة مرحبا. La lumière est une onde. أي أما الجوستيفيكاسيون لا ما عملناش شيء عاد احنا وقتها. اي واحد نجم يقول لي اي ونجم يقول لي لا. حسيت علاش انا كيفاش نثبتوا ساعه باش نجم نعرفوا اوند ولا les caractéristiques نتاع l'onde. شوفوا اسكو عندها كيفاش لي كاركتيرستيك. مثلا longueur d'onde ولا أنا يصير لها نفس الحاجات اللي يصيروا للون. كيفاش؟ اعطيني اكزامبل. اعطيني تجربه نجربوها. عندك فكره؟ عندي فكرة. باهي راه امل لي. شوفوا امل اش باش تقول لنا. عسلامة مسيو. عسلامة مرحبا. هي الأوند elle se propage. معناها انت كي تخلي يربي اي فوالا الكاركتيرستيك نتاع الاوند elle se propage وانت كي تخلي لوميير هي تمشي في ديريكسيون معينه. وكان مثلا نعملوا مثلا اكزامبل نتاع فونت كيما اللي كنا نقراو فيه توا معناها في ما ولا حاجه.
سميه لي الكلمه حاجه فينومين دو ديفراكسيون باهي شو يصير هي تبدا معناها انت كي هكا تغطي عليها هي تبدا على ضيقه وبعديك تتحل دونك اللوميير تتسمى اون اونت واش هي باهي انت تو تسمى جاوبت باهي انا باش نقلب لك الريبونس نتاعك تولي ما خير تقول لي مسيو puisque l'onde mécanique elle a subi le phénomène de diffraction donc نثبتوا la lumière si elle subit la diffraction راهي est une onde اذا كان ما فيش diffraction donc ce n'est pas une onde هكا واضح خير اي باهي باهي امل يعطيك الصحه راه نثبتوا من تو كما قالت لنا امل نشوف سيدي عندنا توا بتيت فيديو باش ياخذ هنا باش ياخذ اون سورس لازير اللازير يعطي un seul point donc qu'est-ce qu'on voit sur l'écran voici on voit un point rouge اللي هو du laser et puisque باش نثبتوا هنا ثم diffraction ولا باش نحطوا قدام اللازير قدام اللوميير une fente de largeur A bien sûr لازم تكون لازم تكون comparable à la longueur d'onde lambda voilà ce qu'on observe sur l'écran شفنا ما بقاش un point ولات éparpillé ولا réparti sur tout l'écran ce qui veut dire quoi انه l'onde بارتي مشات في السونس هذا بارتي مشات لهنا donc صارت l'onde elle a changé de direction ou dans ce cas on نقولوا راهو oui la lumière subit le phénomène de diffraction donc oui aussi يا امل انه la lumière est une onde bien sûr voilà ترى نفسر هذه الحكايه احنا تو او ديبار شنو عملنا في الاكسبيريونس خدينا اون سورس لازير اللي نعرفوا اللازير تعطينا اون سول ان سول فيسو مثلا ما عاد شيء على الاكران نشوف اون تاش اذا كان توا انا جيمي اون فونت شوف اون فونت دو لارجور ا ما ننساوش راهو ديفراكسيون ما تصير كان كي تبدا لونغور دوند كومبارابل على فونت معناتها الفونت ما تكونش اكبر برشا من لونغور دوند ما كاينش ما بقاش تما ديفراكسيون دونك انا اخترنا الفونت كومبارابل على لونغور دوند اللازير لونغور دوند نتاعو 633 635 نانومتر نشوفوا هنا انه في الوسط عندي واحده لا بلو اسمها هيك لا تاش سنترال وسي لا تاش سنترال لا بلو لارج اول حاجه اعرض واحده لا بلو لومينوز هذه شكون هي كانت هي التاش هذه اللي كانت التاش بلاصه التاش هي جينا السنترال بغليف التاش نشوف اني على اليمين وعلى اليسار عندي زاده يتسموا ديفرانش سومبر وبريونت عندي ان الترنونس بين ديفرانش سومبر وبريونت سو كي فو دير انه لوند ما بقاش تمشي في السونس ديريكت برك راه باش تبدل des directions. Donc, tant que la lumière change de direction, donc on dit bien que c'est le phénomène de diffraction. Donc, donc on a une succession de franges sombres et brillantes. Donc, il y a une alternance, qui m'a fait حتى في الميكانيك عندي frange sombre ou brillante, crête ou creux. Ou la frange centrale, voilà la frange centrale est la plus large et la plus brillante. Donc, à la traversée de la fente rectangulaire, je précise bien, ok, rectangulaire, la lumière change de direction à la traversée de la fente et se répartit sur l'écran. Cette répartition, phénomène de diffraction. On a une remarque. Je ferai là et se répartit sur l'écran perpendiculairement à la direction de la fente. Allez, chauffe. La fente elle est verticale, donc la diffraction elle est horizontale. تردوا بالكم انا يجب يحصلوكم يجيبوا لكم الفونت اوريزونتال كيفاش تكون ديفراكسيون تولي الديفراكسيون تولي هي الفيرتيكال دونك توجور اذا كان لا فونت ريكتانغولير لا فيغور ديفراكسيون elle est toujours perpendiculaire à la direction de la fente نعاود la fente elle est verticale la diffraction se répartit horizontalement sur l'écran اذا كان la fente horizontale راهو la figure de diffraction se répartit verticalement sur l'écran. Voilà. Ben. Donc, on a la réponse. La diffraction subie par la lumière prouve que la lumière est une onde. أما نشوفوا توا شنو. كيف أنا si on remplace la fente par un obstacle, on obtient aussi le phénomène de diffraction.
كيما الميكانيك. اش خديت كوم اكزومبل؟ خديت ان فيل دو شوفو، شعره، خليتها هنا عندك انت فونت كبيره، خديت هنا ان فيل دو شوفو وعديت ضربت فيها اللازير، وكيف كيف شفت على الاكران لا فيغور دو ديفراكسيون. دونك بالضبط كيما لوند ميكانيك، كيما لوند دو لا لوميير، تو بعد نسميوها، واضح؟ دونك سي لو ميم فينومين. عندي هنا رمارك اخرى، اذا كان باش نبدل الفونت ريكتانغولير بور فونت سيركولير. عندك الفونت سيركولير هنا مكتوبه ترو، الترو هذايا بالطبيعه ديمونسيون تاعو ديما نعاودها كومبارابل لا لونغور دوند tu fais sur laser لا فيغور ديفراكسيون، انه بعد ما كانت في السونتر برك قبل الترو، كي بعد ثم ترو ولاو عندي الترنونس دي فرانش سيركولير توا ريكت دي فرانش سيركولير التيرناتيفمون سومبر وبريونت، اللي بالاحمر هكيه بريونت واللي بالابيض كاين لي فرانش سومبر. دونك دون تو لي كا عندي ديفراكسيون، كي نبدل لا فورم ولا دو لا فونت تتبدل لا فيغور ديفراكسيون. كان عندي ريكتانغولير نشوفوا هكا لي فرانش اللي شفناهم بكري، واذا كان ان ترو ولا سيركولير حتى هما زاد لي فرانش الديفراكسيون لا فيغور حتى هي تولي كاينه دي سيركل التيرناتيفمون سومبر وبريون. فوالا. Conclusion, puisque la lumière subit le phénomène de diffraction, on peut affirmer que la lumière est une onde, ou bien de nature ondulatoire, qu'on appelle onde lumineuse. Donc, la lumière, ما بقاش نسميها une onde mécanique, هي onde صحيح, mais c'est une onde lumineuse. شكون يعطيني اسكو ثم فرق بين onde lumineuse و onde mécanique؟ والا سؤال نسأله بطريقة أخرى بالك شي يجي أسهل. Est-ce que l'onde lumineuse est une onde mécanique? Oui ou non? Ah, c'est le sujet. Est-ce que l'onde lumineuse est une onde mécanique? Oui ou non? يا جماعة نستنى في الريبونس. Non. شكون ساعة تكلم هذا تو؟ Et يا باهي. elle peut se propager dans le vide. على خاطر elle peut se propager dans le vide. Très Non, bien. Elle les juste قلت l'onde mécanique les مش في الفيد. وكلامك صحيح، اما شبيك متشكى من الموضوع؟ عليها مش متشكل. بل ماك متشكى، ما انا متاكد. خاطر احنا في اول الدرس قلنا انه راهو لوند ميكانيك الى بيزوان دان ميليو الاستيك بور سو بروباجي، وحنا نعرفوا انه لا لوميير جينا من الشمس هكا ولا، وبين الشمس والارض ثم لو فيد، il y a du vide. Madame la lumière nous arrive, ce qui prouve quoi? Nous avons l'onde lumineuse, elle peut se propager dans le vide, comme elle peut se propager dans des milieux. Donc, l'onde lumineuse, ce n'est pas une onde mécanique. C'est clair pour tout le monde. شيماء عندك ما تقول؟ حل الميكرو نتاعك وتكلم. شيماء كانت تحب تتكلم، يجي يدك مرفوعة. أمل العريبي يدك زاد مرفوعة، تحب تقول حاجة؟ بون كنت نجاوب. كنت تجاوب سافا؟ اي سي باهي سافا. ايه كانون يدك زاده كيف مرفوعه. حل الميكرو نتاعك وتكلم. ايه حتى انا كيف زاده كنت باش نجاوب. باهي كنت تجاوب سافا. فهمت الريبونس ولا انت ديجا فهمتها من الاول؟ باهي اي اوكي تري بيان. نكملوا مالي. Donc, la réponse, l'onde lumineuse est une onde progressive qui se propage dans les milieux transparents, comme l'eau, le verre, le plastique, et dans le vide. Mais dans le vide, donc, c'est une onde mécanique. La célérité là, de la lumière dans le vide est égale à 3 10 puissance 8 mètres secondes moins 1. Cela veut dire 300,000 km par seconde. نجموا نشوفوا هنا سرعة la lumière dans le vide. بالطبيعة dans les milieux transparents باش ننقص شوية، باش تقعد ديما في l'ordre de 10 puissance 8. نشوفوا توا l'influence تاع lambda sur A sur la figure de diffraction lumineuse كما شفنا في الميكانيك نشوفوا في اللوميير. Voilà ce qu'on observe. المرة الأولى on modifie la largeur de la fente A. كنشوف نديرو اللوطة 002
بعد 004 008 016 ملم. دونك شفنا هنا الفيغور ديفراكسيون اللي بالاحمر كي باش نعرف انا اسكو ليماج اي بلو كلير ولا موان كلير انتلها بالفرونش سنترال اسكو واضحه عارضه ما يمكن. انا هي اوضح واحده نفهم انا اوضح واحده اللي هي 002 ملم معناتها اصغر لارجور دو لا فونت تعطيني اوضح ولا لا بلو نت فيغور دو ديفراكسيون. نجم نشوفوا الاولى بالكل صحيح ثم ديفراكسيون اما لي فرونج ياسر قرب لبعضهم كي نزيد نقص يبعدوا شويه على بعضهم ومن بعد في الاخر بالكل ولاو اسباسي وظاهره كل وحده كل فرونج بريونت وحدها والسومبر وحدها. دونك نفهموا انه قد ما نصغر في الفونت قد ما الديفراكسيون تولي بلو كلير. واضحه اللي بدلت الأ نبدل توا اللونغور دوند. اللونغور دوند انا خديت انا سورس لازير دو 633 نانومتر و 532 نانومتر الفي كما قلت لك باش نشوفوا السنترال ومن بعد نشوفوا الاخرين. انا لا تاش سنترال لا بلو لارج في الروج ولا في الفير؟ الروج اي بلو لارج صحيت. وحتى كي نشوف الاخرين زاد نلقاهم بلو لارج. دونك لا فيغور دو ديفراكسيون اي بلو كلير وقتاش افيك لا لونغور دوند لا بلو غروند. دونك نجم نفهموا هنا انه تكبر اللونغور دوند فيغور بلو كلير صغر في الفونت فيغور بلو كلير. دونك نجم نقولوا نفس الكونكلوزيون تاع بكري انه لو فينومين دو ديفراكسيون ديبون دو كوسيون لامدا سور ا بالضبط كيما الاخرى لونت ميكانيك. فوالا ترى نشوفوا تو ان بتي ديتاي. شقلبت انا تو اخذوا لنا في التصويره قلبت الفون دو لارجور ا. شوف الفيغور دو ديفراكسيون اللي كومون لا فيغور دو ديفراكسيون لي فيرتيكال ولا. دونك كيفاش لازم تكون الفونت لازم تكون بيربونديكولير لازم تكون اوريزونتال. اش قلبت انا تو وي ثم شكون يتكلم؟ ايه كانون يدك مرفوع كان باش تتكلم ما كاينش نحيها بالله. مسيو وي ايوا تفضل. حبيت نعرف اسكو لازم ديما باش نلقوا الفيغور نتاع الديفراكسيون على l'écran لازم الفونت لازم ديما نعملها بيربونديكولير على السونس دو بروباغاسيون. يعني اذا كان هي فيرتيكال نحط الاوبستاكل هوريزونتال اذا كان هي لا انت الفونت تحطها كما تحب انت الشكل تحب عليه فيرتيكال هوريزونتال تعمل انجل الفا. اما ديما الفيغور دو ديفراكسيون هيك لي فرونج باش يجيوك بيربونديكولير على الديريكسيون تاع الفونت كما حطيتها انت. واضح؟ كان تحطها انكليني باش يجيك انكليني اما تعمل بي سور 2 معها هي. واضح اوكي باهي نجيو لهنا توا. انا توا مسيو وي شكون هذا يتكلم؟ مسيو انا لميس مسيو لميس مرحبا بك لميس. مسيو تنجم تعاود تفسري الاكسبيريونس مالول ما فهمتيش كيفاش معناها كي تعمل لازير هو الشعاع واحد باش يتعدى هو نورمالمون يدخل فيها الفونت ما تسيلوش ديفراكسيون هيك على الاول. اما كي حطيت انا فونت تتقارب اللونغور دوند معناتها ثم بارتي من اللازير معناتها انا ما نحبش ندخل لك في الديتاي. شفت كي تعديت من الفونت هيك علاش كي تبدا فونت كبيره يتعدى كامل تجينا ان بوان برك معناها الفونت خديتها اصغر انت من كومبارابل معناتها يا اما اصغر ولا ايجال ولا اكبر بشويه تبدا واضحين. اذا كان اكبر بشوي دونك باش تتعدى طول نو. انا مش نحكي انت تحكي على الفيسو وانا نحكي على لونغور دوند راه مش كيف انت هيك اللازيري اللي تشوفه انت هذاك الفيسو مش لونغور دوند. فهمتي تو ولا؟ انت كي تعمل لازير وتشوف هيك انا نرجع لك باهي نرجع لك لحظه بس سامحوني يا جماعه نرجع لها شويه كي تم جماعه اخرين زاد برشا. شوف اللي تحكي عليه انت وهذا اللارجور نتاع الفيسو. شفت انا نحكي على لونغور دوند راني مانيش نحكي على الفيسو تاع لازير. دونك جو كومبار الفونت باللونغور دوند. بالطبيعه الفيسو باش يكون اخشن شويه ثم بارتي منه مش باش تتعدى يمكن. اللونغور دوند منين طلعها انت؟ نسيت انت تو اللونغور دوند عندي كولور روج عندي لونغور دوند معينه دون لو فيد.
اي سي بون ناخذ سي بون بي انا ميرسي بعد كي ميرسي نعمل ميرسي سي بون كي نختم بعد نكمل لك الروج والفير هكا باللونغر دون نبدل اغزر اغزر شفت هنا الروج 633 والفير 532 دونك كل كولور كل لومير كولوري معناها كل كولور اي دونك كي بروبريتي نتاع الكولور اللي تحكي فيه انت حاجه اخرى، انت تحكي على الفيسون نحكي على لونغر دون، فهمنا؟ اي مسيو عايش ميرسي. اوكي تفضل. هاي سيدي نكملوا وين وصلنا؟ ايوه الكالكول تو انا تو نحب نعرف قداش اللارجور تاع التاش سونترال هيك ال قداش الطول نتاعها اون سنتيمتر اون متر. دونك عندي بتي كالكول افير كي ناخذ طونجون تيتا اخسر طونجون تيتا عندي تريونغل هنا تريونغل طونجون تيتا باش تجينا ال سور 2 على ديستانس دي هذيك الام بوينتيي هي الديستانس اللي بين الفونت بين ليكرون. دونك طونجون تيتا هي ال سور 2 سور دي دونك تولي ال سور 2 دي. وحنا بليسكو شفنا الفرونج نتاعنا ماهيش كبيره برشا معناتها لونغل تيتا باش يكون تري فيبل دونك اور تيتا اي تري بوتي معناتها طونجون تيتا بريسك هي نفس التيتا. هذا تشوفوه في الماده نورمالمون واكيد راكم شفتوه قداش من مره. التونجونت والسينوس كي تبدا لونغل تري فيبل السينوس تيتا والتونجونت تيتا يقعدوا بريسك ايغال تيتا. واضحه هذه؟ باهي. Et puisque l'angle قلنا θ est très petit, donc ناحية طونجون تاع تولي θ هي L sur 2D. هنا عندنا اكسبريسيون ناخذوها سون ديمونستراسيون انه θ هي فيها ديمونستراسيون اما اونغل هكايا هو لامدا سور A. دونك نعوضوا θ بلامدا سور A باش تولي لنا هنا L sur 2D égale lambda sur A et par la suite L تولي 2 lambda D sur A. Donc la largeur de la fente dépend de la longueur d'onde lambda. ou dépend de la distance بين الفونت والإكران ou dépend de la largeur de la fente. إذا نجم نجيكم في exercice تحسب la largeur de la fente ولا تطلعوا بها الفونت ولا formule à appliquer. نجم نبينوها كي نجم نستعملوها. L égale 2 lambda D sur A. هذه خاصة بالتاش سنترال اللي قلنا راهي سي لا تاش la plus brillante et la plus grande. كمل. أي مسيو. شيماء باهي شيماء تحب تتكلم؟ شيماء مدب يدك مرفوعة راهو كان ما تشوف تتكلم من حيط عم زي فوالا ميرسي بي مسيو وي مسيو علاش تيتا هي لامدا سور ا فهمت هذيك هيك ناخذوها ديريكتومون نحفظوها ما فيها ديمونستراسيون اور بروغرام فهمتني هاك عملتها شفت بالروز هكاك ناخذوها ديريكتومون اوكي بي اوكي باهي نكملوا توا شوفوا تو ان اوتر فينومين اللي هو لو فينومين دو ديسبرسيون. احنا عملنا تو حكينا عن الفينومين دو ديفراكسيون دي زوند ميكانيك وبعد منها هي بينا الديفراكسيون بور لا لوميير دونك قلنا لا لوميير تي اون مادام سير الديفراكسيون دونك تو انت دو فينومين اخر اللي هو لو فينومين دو ديسبرسيون. نعملوا الاكسبيريونس شنو ناخذ هنا تو اون سورس دو لوميير لازير وقلنا سورس دو لوميير لازير عندها اون كولور هنا خديتها روج de longueur d'onde moyenne ou de fréquence moyenne. Donc هذاك هنا تتسمى une lumière monochromatique. Une lumière monochromatique هي lumière اللي عندها une seule longueur d'onde dans le vide بالطبيعة ولا une seule fréquence. معناتها à chaque lumière colorée عندها fréquence نتاعها. شفنا هنا عندي هنا التريونجل اللي هو بريزم c'est un milieu transparent. كي تعديت منه سورس لازير نجمو نلاحظوا الشيء هذا اغسر نورمالمون وين بتمشي كما تمشي في الديريكسيون في الطويل اما هيش عملت عمل دوبل ديفياسيون. الديفياسيون الاولى هنا عمل ريفراكسيون لومينوز بلو بريسيزامون ومن بعد عمل واحده اخرى وشفنا في الاكران اون تاش روج اما عملت ان انغل دو ديفياسيون بارابور على الديريكسيون انيسيال. واضح؟ دونك شعمل البريزم على كولور ولا على فريكونس دو لا كولور عمل لها اون ديفياسيون شفت على الاكران ان بوين. دونك انا بور بريسيزي انه chaque lumière de couleur donnée ولا radiation est caractérisée par une fréquence déterminée. نجم نقولوا longueur d'onde اما
سي بلو بريسي نحكي على الفريكونس اللي هي دو لا كولور. واضح؟ دونك شاك لوميير دو كولور دوني اي كاركتيريزي بار اون فريكونس بيان ديتيرميني. باش نبدل انا توا السورس لازير بار اون لوميير بلونش. شنو لوميير بلونش؟ هي لا لوميير اللي مثلا تجينا من السولي. نشوفوا توا اللي لوميير هنا في السو بلون هذاك سوا ديزون لا لوميير بلونش على ترافيرسي دو بريزم اللي شفناه اللي هو السيستم ميليو ترونسبارون تصير لهم ريفراكسيون الاولى ومن بعد لا دوزيام ريفراكسيون على سورتي شفنا هنا ما بقاش شفنا اون تاش مي شفنا ان انسومبل دو كولور allant du rouge jusqu'au violet. Donc شعمل لو بريزم؟ لو بريزم الى نجم نقولوا الى dispersé lumière. Donc avec ce qu'on obtient هنا على l'écran اسمه le spectre de la lumière blanche. والفينومين هو الفينومين دو ديسبيرسيون. معناتها البريزما شعمل هنا على الاول خداهم الكل كيف كيف على سورتي نلاحظوا انه كل كولور عملت لونغل دو ديفياسيون نتاعها. اي بويسكو قلنا هنا توا هنا اون بلو انه كل لومير كولوري عندها فريكونس، دونك نجموا نفهموا زاده انه البريزما عمل لونغل الى في ديفيي chaque fréquence par un angle propre. معناتها انه معناتها انه كانت varie en fonction de la fréquence de la longue de la lumière ولا de la couleur de la lumière. اسكو هنا واضح كلامي ولا؟ اي سافا سافا؟ دونك سامحني اش معناها لوميير مونوكروماتيك؟ لوميير مونوكروماتيك هي لوميير اللي عندها اون سول كولور اللي عندها اون سول فريكونس كيما اللازير تو هذاك تي لوميير مونوكروماتيك خاطر عندها اون سول كولور. واضح؟ ومعناها اللوميير الاخرى اللي خديناها مثلا الشمس هكا عرضنا لها البريزما. اي اسكو لوميير نتاع السولي هي مونوكروماتيك؟ لا ماهيش مونوكروماتيك. شفنا بليزير كولور معناتها وين كانوا لي كولور الكل هذينا كانوا سوبربوزي كانوا مع بعضهم الكلهم في وسط لوميير بلونش. دونك شعمل البريزم الى بيرمي دو سيباري شاك فريكونس خرج لي. دونك هذا هو الفينومين دو ديسبيرسيون. وبعد نشوفوا لا ديفينيسيون. باهي نشوفوا توا لا لوميير بلونش résulte de la superposition d'une infinité de lumière monochromatique allant du rouge au violet. Elle est dite alors lumière polychromatique. Donc شوفنا انه البريزم نجم يورينا quelles sont les couleurs quel est l'ensemble des couleurs الموجود في المير بلانش وكيناهم une infinité de couleurs qui varie من الفيولي حتى للروج وتسمى lumière polychromatique. poly معناتها plusieurs chromatique couleur معناتها polychromatique plusieurs couleurs. وهنا كي نرجع monochromatique une seule couleur. lumière monochromatique avec une seule couleur, polychromatique avec plusieurs couleurs. نجم نتعداو تو لو بريزم هذا تنتهيو شويه بالبريزم اللي هو ان ميليو ترونسبارون دانديس دو ريفراكسيون ان. احنا نعرفوا انه من قبل انه كل ميليو ترونسبارون عنده انديس دو ريفراكسيون ان. والريفراكسيون وين تدخل؟ هنا قلنا هنا سبيد ديفياسيون تسمى ريفراكسيون. وريفراكسيون لومينوز هنا نحكيو على الانديس دو ريفراكسيون دو ميليو. Il dit un milieu dispersif. Madame le prisme, نجم يعمل لي الفيلامين دو ديسبيرسيون. Il a pu disperser la lumière polychromatique. Donc نجم نقولوا c'est un milieu dispersif. La lumière est dispersée par le prisme. Ceci prouve que l'indice de réfraction n du prisme dépend de la fréquence nue de la radiation que le traverse. هذا شفناه في l'expérience انه كل كولور ولا كل لوميير كولوري عندها فريكونس معينه. البريزم عمل الديفياسيون تاع كل فريكونس وحده مادام كل وحده جات في بلاصه انديبوندونت سو ليكرون. نتفهمكم اكثر انه توا لانديس دو ريفراكسيون اللي داخل في الفينومين دو ريفراكسيون معناتها داخلنا في الديفياسيون يتبدل اون فونكسيون دو لا فريكونس. فوسي ان اكزومبل. نشوف باش ناخذ هنا دو كولور اكستريم اللي هما الروج والفيولي. هنا تبعوا لي بالكرسور السور دو لوميير بلانش ضربت هنا على البريزم في بوان معينه. نصور النورمال ان 1 نشوف لونغل دانسيدونس اللي هو اي. هنا كي باش يمشي يعمل ريفراكسيون نشوفوا انه اي ار والاي في ما همش كيف كيف. نجي لهنا اون فا كونسيديري دو رادياسيون ديفيرونت روج فيوليت معناتها الفريكونس نتاع الروج والفريكونس نتاع الفيولي
ماهمش كيف لا لوا دو ديكارت دو ريفراكسيون ولا رادياسيون الروج راح تقول لوا دو ديكارت N1 sinus I1 égale N2 sinus I2. N1 هي الميليو اللي بحذا البريزم وال N2 اللي هو في وسط البريزم. احنا توا الانديس اللي برا هو دو لير دونك يقال 1 فوا سينوس اي هو ان ار فوا سينوس اي ار. ولات عندك 1 فوا سينوس اي يقال ان في سينوس اي في. دونك نلاحظوا انه قبل لونتري او بريزم كيف على سورتي بويسكو لقينا اي ار ماهيش هي بدا اي في. دونك شنو نفهموا لهنا انه الان ار ماهيش يقال ان في معناتها الانديس de réfraction du prisme de la couleur rouge مش هو نفسه l'indice de réfraction de la couleur violette. هذاك علاش l'indice تبدل en fonction de la fréquence. هذاك علاش شفنا في l'écran cette figure diffraction. واضح؟ نزيد شويه توا باش نحكيو احنا قلنا انه لوند se propage lumineuse de PA se propage dans le vide avec une célérité C égale 3 10 puissance 8. شو رايكم توا كي تدخل lumière dans un milieu transparent elle se propage aussi mais avec une célérité qui change اللي هي en pénétrant dans un milieu transparent d'indice N la célérité de la lumière devient V qui est égale à C sur N. C هي célérité de l'onde dans le vide, N هو l'indice de réfraction du milieu transparent اللي هي formule. La célérité de la lumière dans le vide est maximale. Dans un milieu matériel, en fonction de l'indice de réfraction. Voilà. Donc, la célérité de l'onde dans un milieu transparent dépend de sa fréquence. Donc, la célérité V de l'onde dans le milieu dépend de N. Ou N en bleu dépend de la fréquence. Donc, la célérité de l'onde dans un milieu transparent dépend de la fréquence. هو الفينومين de dispersion. أنا زدنا وضحنا توا علاش سميناها dispersion. على خاطر la célérité de l'onde dépend de la fréquence. معناتها تبدل الفريكونس تبدل الانديس تبدل السيليريتي. واضح هنا؟ اي سو واضح باهي جيسبير بيان اوسي. ناخذ رمارك هنا شوفوا هنا دوتر فورمول نجمو نستعملوا في دي زيكزيرسيس. Dans un milieu transparent, V هي lambda fois nu. شنو هي الفي؟ هي السيليريتي de l'onde dans le milieu transparent. Lambda, longueur d'onde dans le milieu transparent. Nu, la fréquence de la radiation. أكيد تم أسئلة باش تجيني. ودون لو فيد لا سيليريتي سي هي لامدا 0 فوا نو. هذه راهو ما نساوش القاعده الاولى نتاع لوندا انه لامدا نعرفوها الاول هي سي فوا تي. لامدا هي سي سور ان. دونك نجم ناخذوا احنا السيليريتي اللي هي لامدا فوا لا فريكونس نو. هنا نو بون خلينا لابيتود انه الفريكونس نتاع لومير نعطيوها نو ما نخليوها نسميوهاش ان ولا اف. دون لو فيد شكون اللي تبدل هنا؟ اغسر سي لا سيليريتي دو لوند دون لو فيد لامدا 0 لا لونغور دوند دون لو فيد و نو لا فريكونس دو لا رادياسيون. دون لو ميل ترونسبارون لا سيليريتي في تتبدل كما شفنا اللونغور دوند تتبدل اما الفريكونس ريستي لا ميم خاطر الفريكونس كاركتيرستيك نتاع الرادياسيون. هذا نجم يخلينا نوصلوا سيت اكسبريسيون انه لانديس ان اللي هو سي سور في. نرجع هنا لي اون روج في هي سي سور ان. دونك الان هي سي سور في نعوضوا سي لامدا 0 فوا نو والفي باللامدا فوا نو. دونك نجم نلقاو ان هي سي سور في واللي هي لامدا 0 sur lambda. Lambda 0 étant la longueur d'onde dans le vide, ou lambda est la longueur d'onde dans le milieu transparent. Vous avez des expressions. Je vais vous faire des exercices. Oui, oui. شكون معايا؟ وجداني. نجم نسيو طلع شوية في الإكران خاطر الفورميول الأخرى ماهيش باينة. لو تاني بالكل؟ أي. الله يبارك. هاي لحظة. ماشي. تفضل. Ça va هكا؟
Ça va هكا ولا ça va Oui, ça va. ok ouais نجم نكملوا تاع مسيو oui الفرق بين لامدا ولامدا زيرو s'il vous plaît. lambda 0 هي longueur d'onde dans le vide والرادياسيون هيك dans le milieu transparent تبدل longueur d'onde نتاعها تولي لامدا خاطر السيلاريتي نتاعها تبدلت فهمتوني تو انا Oui, بكش merci. قلت Aïe, monsieur, dans un merci. milieu transparent ou dans le vide la fréquence est propre à la radiation بينما la longueur d'onde كي تدخل dans un milieu transparent تنجم تتبدل هاك الفورميلا عندك مادام السي تبدلت دونك حتى longueur d'onde تبدلت اوكي Monsieur باللي la fréquence نتاع الرادياسيون بلا فاهمين خاطر ما فهمتش بالضبط أني نتاع مثلا الكولور روج عندها رادياسيون عندها فريكونس معينه فهمتي تو ولا مثلا في الشمال نتاع الساعة هذيك هيك اللي هكا كي تعوجت ولا كيفاه فوالا في هيك الشمال الأول هذيك ديفياسيون هذيك ديفياسيون عندها علاقه بالبريزم ما نحكي هنا على لومير مونوكروماتيك شفتها كي نقول بالازرق chaque lumière de couleur donnée est caractérisée par une fréquence déterminée nu ما فيش حتى كلام لا كولور روج عندها فريكونس نو نقطه ايجال ما نعرفش نجم نحسبوها ما تبدلش واضح تو واضح اما لونغور تتبدل مش كيما دون لو فيد مش كيما دون لو ميليو ايوه باهي دونك الفريكونس هي خاصيه نتاع اللومير كولوري اوكي اون بو باسي maintenant توا انا توا حكينا على الديسبيرسيون تاع l'onde lumineuse ترى نشوفوا l'onde mécanique est-ce que فيهاش dispersion on va utiliser un équivalent pour créer une onde progressive plane et circulaire on fait varier la fréquence je mets la fréquence de vibration اللي هي نتاع source de la pointe excitatrice et on photographie la surface de l'eau dans le cas de l'immobilité apparente on obtient les deux figures suivantes شوفوا شنو نلقاو توا figure 1 fréquence هي 10 هرتز شفناها ولا على اليمين فيجر 2 هي 20 هرتز معناتها جوست انا توا بدلت كان الفريكونس هكا هو لا بدلت لا بروفوندور لا حطيت في اوبستاكل لا حتى شيء جوست بدلت الفريكونس اش لقيت ديجا اش نلاحظوا هنا انه لا لونغور دوند في دون لي دو ميليو دون لي دو كات بدلت ار لامدا 1 ولامدا 2 معناتها كي بدلت الفريكونس تبدلت اللونغور دوند نجم نعملوا كالكول احنا توا لامدا 1 هي 8.75 ملم لا سيليريتي تولي في هي لامدا فوا ان 1 جينا 0.08 متر سكوند موان 1 نمشي للثاني تو لامدا 2 قلت لكم كما شفنا نجموا نقيسوها نلقاو 6.25 ملم نقص لونغور دوند لا سيليريتي نطبق الفورمول لامدا 2 فوا ان 2 لامدا 2 نقصتها والان 2 عندي 20 نلقاها 0.125 متر سكوند موان 1 معناتها شنو نفهموا هنا انه زاد حتى لهنا la célérité de l'onde dépend aussi de la fréquence. On a la célérité de l'onde dans un milieu dépend de la fréquence. Ou Z, c'est le phénomène de dispersion. واضحة التصويرة؟ Donc شفنا زاد كيما l'onde lumineuse حتى l'onde mécanique زاد مادام la célérité de l'onde dépend de la fréquence donc هذا هو le phénomène de dispersion. دونك احنا بكري توتالور قلنا انه البريزم يتم ميليو ديسبيرسيف نشوفوا احنا توا وقتاش نقول ميليو ديسبيرسيف وقتاش نقول ميليو ديسبيرسيف مي افون تو لازم نتعداو بالديفينيسيون تاع ديسبيرسيون اللي مازلنا ما قلناهاش توا هاي ترى شكون يلخص لي ديفينيسيون جينيرال دو فينومين دو ديسبيرسيون دونك كو سوا دون لوند لومينوز ولا بور لوند ميكانيك فما جماعه مش قاعدين يتبعوا اللي بحوايج اخرى امل تحب تتكلم امل يدك مرفوعه
امل العريبي يدك مهزوزه، كنت تحب تتكلم تفضل. دي مش مرفوعة أما ما يصيرش. باهي امل هذا كيك تغلط. شوف شكون يحب يشارك. باهي ما يصيرش، نجم تعطينا ديسبيرسيون؟ نجمش باهي نحاول. نحاول. ما يصيرش، كنا نحاولوا احنا. حسب ما شفنا décalage de fréquence. نعمل اعطيني احنا توا اش ركزنا في اللوميير واش ركزنا في اللوند، ركزنا على نفس الحوايج باش نوصل للديفينيسيون. مش بدلنا احنا توا في اللوند ميكانيك. نرجع بدلنا الفريكونس. بدلنا الفريكونس. شكون تبدل؟ سيليريتي. دونك اش عندي انا؟ دونك لازم نلقى ديفينيسيون تربط لنا السيليريتي بالفريكونس كيما زاد حتى لقيناها لهنا. راه اخت انا مش كاين الفي هي سي سور ان والان ديبون دو ان، معناتها حتى الفيتيس ديبون دو لا فريكونس ولا سيليريتي بلوتو. اي دونك اعطيني حاجه هاي سهله تو سهله. Donc dispersion, c'est le changement de célérité de propagation de l'onde en fonction de quoi? De fréquence. Quand faut la dire, c'est la définition. C'est la variation de la célérité de l'onde, de propagation de l'onde qui m'attrape dans un milieu en fonction de sa fréquence. هذا هو la définition. هاكي سهله الحكايه. شفت كي تحاول تلقاها. هذه ديسبيرسيون شو معناتها؟ ترى نشوف واش معناتها ميليو ديسبيرسيف. معناتها اللي هو celui qui peut ولا qui permet de faire varier la célérité en fonction de la fréquence. C'est tout milieu dans lequel la célérité d'une onde dépend de sa fréquence. كيما le prisme كيما شفنا بكري، le verre aussi, l'eau, ainsi de suite. أنا راهو جيت remarque ثم دي milieux très dispersifs، ثم دي milieux peu dispersifs. معناتها راهي la célérité تنجم تتبدل برشا، كيما تنجم تتبدل شوية إذا كان الميليو نتاعي peu dispersif كيما l'eau مثلا. وكيبدا الميليو non dispersif اش معناتها؟ معناتها عكس définition الأخرى. C'est tout milieu dans lequel la célérité d'une onde est indépendante de sa fréquence. اش معناتها هنا؟ معناتها راهو مهما كانت الفريكونس نتاع l'onde la célérité reste la même. Et voici l'exemple de l'air pour les ondes sonores. que je précise. خاطر l'air généralement est un milieu dispersif. بينما pour les ondes sonores l'air est un milieu non dispersif. اش معناتها؟ معناتها la célérité de l'onde sonore dans l'air ما تبدلش، تقعد ديما كونستانت. معناتها راهو هنا pour les ondes sonores l'air est un milieu non dispersif. Est-ce que c'est clair هذا؟ Est-il clair؟ ثماش دي كيسيون؟ واضح مسيو. واضح مسيو. أميمة تحب تتكلم؟ أميمة يدك مرفوعة. أميمة أنا كان ماكش تتكلم تعمل زي نحاه. سندة شرفي كيف يدك مرفوعة. نحيوها تعمل زي باش ما تغلطونيش. وي مسيو ما فهمتش الديسبرسيون. الديسبيرسيون كل ما نلقى ان ميليو انه السيليريتي نتاع لوند فيها تتبدل مع الفريكونس نتاعها يتسمى هيك فينومين دو ديسبيرسيون، والميليو يتسمى ميليو ديسبيرسيف. اسكو نعاودها بطريقه اخرى تحب؟ جو ميساج تفهمنا ديسبرسيون نتاع اللوميير نتاع اي فوالا لوميير. باهي نزيد نفهمكم. ما يصيرش. تاع الميكانيك ظاهره واضحه. باهي شوف واش عملنا دي فورمول جدد معناتها تسمى هكا عليه. هذه هكا هذه فوالا. انا اللي فورمين عملتهم دير مارك لوطا باش نظهرهم راهم معناتها سون دي كومبليمون دو كور. فهمتي تو؟ معناتها انا تو هنا كي كتبت بالاخضر لا سيتي دو لون دو زان ميليو ديبون دو سا فريكونس سي وصلت للديفينيسيون تاع ديسبيرسيون. اما انا اللوطا في المارك قلت دي ريلاسيون تنجموا تستعملوهم في لي زيكزيرسيس. مثلا يقول لك سوا اون اونت سوبرباج دون زان ميليو ترونسبارون ماكش تعمل سي ايكال لامدا زيرو فوا نو، باش تعمل في ايكال لامدا فوا نو. فهمتي تو كيفاش ولا؟ اما نجموا هنا في الاخر اون بو كري نجموا نلقاو اون ريلاسيون بين اللونغور دوند دون لو فيد واللونغور دوند دو ميليو. مثلا انت ولي دوني عطيتكم هنا دي ريلاسيون نجموا نستعملوهم في دي زيكزيرسيس.
اما نحن الريمارك dispersion. Dispersion. قلنا انه célérité de l'onde dans un milieu dépend de l'indice de réfraction n. هنا l'indice de réfraction كما فسرت لكم لهنا l'indice dépend de la fréquence, donc la célérité dépend de la fréquence. هذا هو الفينومين de dispersion. C'est la définition. واضحة تو؟ واضحة يا مس عايشك. اوكي. Est-ce qu'il y a d'autres questions? مسيو Oui. مسيو في الكورية إذا ما فماش باش نحسبوا دي زونغل طونجونت وكل كيف هذا هو قبل. الكور كل مومون. تو عندنا شي شويه هنا في اللارجور تاع التاش سنترال هكا هو نتاع الطونجونت ونسيت سويت كان غادي كاو كل مومون. اوكي مثلا الاغلبيه كالكول نتاع ديسبيرسيون هنا نخدم. انت مات ولا سيونس؟ مات تقعد تبحث لنا تو نحسب بعض لي زونغل. تحب لي زونغل نحسبوهم بعض. عندي نهرب باهي. توا وصلنا للليميت. توا اللي جماعه الباك سيونس كملنا الدرس نتاع الانتراكسيون اون ماتير. كيف وقفت وقعدت نسال فيك ما ثماش دي كيستيون. جماعه الباك سيونس شكون عنده سؤال فيهم تو قبل ما نتعديو خاطر البارتي باش تعديو لها من بعد تخص كاين جماعه الباك مات هكا هو. نجمو نتعديو باهي. مالا توا البارتي جاي توا شفنا توا مع بعضنا شفنا الفينومين دو ديسبيرسيون والفينومين دو ديفراكسيون que ce soit pour les ondes lumineuses ولا pour les ondes mécaniques. توا باش نتعديو دوتر فينومين مازالوا دو زوتر فينومين اللي هما خاصين بجماعه الباك مات هكا هو. اوكي باهي نتعداو مالا توا جماعه باك سيونس سي الدرس كملناه. يحبوا يقعدوا مرحبا، يحبوا يعملوا حاجه اخرى تتعبوا ولا حاجه هما احرار. اوكي باهي نتعداو توا الفينومين اخر. احنا توا كان نتفكروا في اول الدرس في الريمارك اش قلنا quel est le comportement de l'onde si elle confronte un obstacle. معناتها l'onde كيف عارضه un obstacle comment elle va se comporter. الديريكسيون تتبدل، الفورم تتبدل، اسكو سيرتي باش تتبدل ما نعرفوش. الكا الاول اش عملنا في الديفراكسيون؟ حطينا اوبستاكل على الجناب وحطينا في الوسط اون فونت دو لارجور ا، ولا بالعكس خلينا اوبستاكل دو لارجور ا. شفنا فينومين دو ديفراكسيون. تو باش نرجع للوند ميكانيك واش باش نعمل؟ باش ناخذ اون بلاك دو بليكسي غلاس اللي هو اوبستاكل باش نحطو بارتيالمون ايميرجي دون لو. اش معناتها بارتيالمون؟ بارتي غاطسه في الماء وبارتي البرا. نجمو نشوفوا هنا هاو الاوبستاكل شفناه هاكا نوار، هذه السورس هذه لوبستاكل. ترى نشوفوا الفيديو ونشوف. اوكي لوند هنا ريكتيلينيا بلان. نشوفوا بعد نحكي لكم. دونك هذه اللي اون بلو ولا اون بلو نوي، هذاك اون بليكسي غلاس هاهي هيك هي بارسيلمون ايميرجي شفناها. هذاك وين ثم الموفمون هذاك سيرفاس دو لو، ولهنا وين ثم لوبستاكل. باهي نجي لهنا. تو اش عملت انا تو من الفيديو؟ خديت الكليشيه هذايا. شوفوا هنا الفليش اون بلو هذا لوبستاكل. معناتها لوبستاكل هنا. نشوف نجمش نصور. اعذر ما حبش يصور. ما حبش يصور اي مش مشكله علينا. باهي نجمو نشوفوا هنا انه هذا اللي باللكحل هذاك هيك الاوبستاكل، واللي وراه ما تعديش الماء. لوند ما تعديش. اي لوند نتاعي لوند انسيدونت تسمى. لوند اللي جاتنا من السورس تسمى لوند انسيدونت.
de longueur d'onde lambda. Elle franchit, elle se confronte à l'obstacle, il y a un angle de 45 degrés avec la direction de propagation de l'onde. Bon, un exemple de 45 je vais te dire. La plaque هنا تتمثل un obstacle pour l'onde incidente de longueur d'onde lambda. هذين الفيرتيكال هما تاع لوند انسيدونت. نجموا نلاحظوا انه دو ما وصلت هنا للوبستاكل اش عملت هنا؟ لي لينيا اللي كانوا باراليل وفيرتيكال ولاو اوريزونتال. شفناهم ولا؟ دونك صارت لها لوند هنا كي ضربت الاوبستاكل. اش عملت لها لوند؟ رجعت. مادام رجعت دونك نجموا نقولوا اني تبدلت الديريكسيون تاعها وانه عملت الفينومين دو réflexion. Au niveau de la plaque, l'onde incidente subit une réflexion. معناتها عادي l'onde تضرب في الأوبستاكل وتبدل الديريكسيون تاعها وترجع، دونك نسميها réflexion. بالطبيعة réflexion هنا عندنا دي كونديسيون افوار، واللوند اللي لقيناها باش نسميوها لوند ريفليشي. نعاود نفكر انه لوند قبل ما توصل للأوبستاكل اسمها لوند انسيدونت، ولوند من بعد ريفليكسيون تولي اسمها اون ريفليشي. معناتها ولا عندنا تو احنا هذينا الفيرتيكال هما لي فرونج دو لوند انسيدونت، بينما لي فرونج اوريزونتال هما لي فرونج دو لوند ريفليشي. اوكي نشوفوا تو لي كاركتيرستيك دو سيت اون ريفليشي. كليشي الاول هنا كي نجي نقيس الديستانس بين دو ماكسيموم ولا بين دو كرو ولا كريت، انا لومير هي هما لي كريت، نلاحظ انه نتاع لوند انسيدونت ونتاع لوند ريفليشي نلاحظ اللي هما سون ايغال. دونك كي تصير الريفليكسيون لا لونغور دوند سو كونسيرف ما تبدلش، تقعد هي نفسها. Voyons maintenant la direction de propagation. هذه اللي اون فلاش الازرق سي لا ديريكسيون دو لوند انسيدونت، وهذه اون بلو سي لا ديريكسيون دو لوند ريفليشي. واضح؟ علاش صورت هكا؟ على خاطر هنا لي فرونش راهم اوريزونتال. كي نصور هنا لا نورمال هكا بوانتي لا نورمال نعمل 90 درجه مع لوبستاكل، نجم نلاحظ انه لونغ اللي تعملوا الديريكسيون دو لوند انسيدونت مع النورمال وديريكسيون دو لوند ريفليشي مع النورمال هو نفسه. Donc l'onde réfléchie se propage dans une autre direction différente de celle de l'onde incidente qui vérifie toujours la condition I égale R. الجماعة اللي يتفكروا انه هذه لو فينومين دو ريفليكسيون يصير مع اللوميير ونلقاو لي ميم ريزولتا. كانوا عندي هنا lumière incidente ou lumière réfléchie, les mêmes conditions ou les mêmes résultats en plus. واضح؟ باهي. دونك اي يتسمى لونغل دانسيدونس، ار يتسمى لونغل دو ريفليكسيون. لا برشا ريفليكسيون دونك لونغل دون تقعد هي نفسها واللونغل يقعد هو نفسه. اما هنا لازم يرد بالي لازم ديما نصور النورمال على شكون؟ النورمال على سيرفاس دو لوبستاكل. معناتها دو ما يضرب في الاوبستاكل هكايا نصور النورمال عليه وبعدين نقيس لي زونغل اي والار. واضح؟ عندي هنا دي ريمارك. Dans le cas d'une onde sonore, on enregistre aussi le phénomène de réflexion pour chaque direction de propagation. Je pense que l'onde sonore se propage dans plusieurs directions, dans toutes les directions. Quand je dis direction واحدة ونعمل لها obstacle, donc تصير لها réflexion. Si la dimension de l'obstacle est très grande devant sa longueur d'onde. علاش الكونديسيون هذه؟ اسكو لازم الكونديسيون هذه؟ انا مش لازم يا جماعه. ملاك يا ملاك معنا ولا ماكش معنا؟ تولت معنا. هاي ملاك نجم تحل الميكرو وتقول لي علاش عملتها بالازرق هيك الكونديسيون؟ ملاك نجم تحل الميكرو نتاعك وتتكلم. هاي فترة تعال صبعك.
وي هايف. عسلامة مساء. باش ما توليش عسلامة، باش ما توليش ديفراكسيون. تري بيان تري بيان. احنا شفنا اذا كان ديمونسيون تاع لابستاكل تولي نقارنوها باللونغور دون، دونك تولي عندي ديفراكسيون. وقتها نجم نغطي، احنا بكري فسرت لكم ليكو، نجم نغطي لو فينومين دي ريفليكسيون. دونك انا لازم نختار ديمونسيون كبيره برشا باش يصير الفينومين دي ريفليكسيون وما تصيرش ديفراكسيون اللي ضغطينا ريفليكسيون. وقلنا هنا ليكزومبل اللي هو ليكو لون سو ريفليشي، سواء تبدا مقابله جبل اللي هو اوبستاكل كبير ولا في بيت مسكره، دونك ديما تطرف الاوبستاكل وترجع. هذا هو الفينومين دو ريفليكسيون. فوالا. اكزومبل الثاني ابليكاسيون. احنا ريفليكسيون دو لوند هذه نجموا نجيبوها عن ثم بلوتير ابليكاسيون. اما باش ناخذ زوج برك، ليكوغرافي ولو سونار. ترى شكون نجم يعطيني فكره على ليكوغرافي شنو هي؟ هذيك ما يعرفش يعطيني على السونار مثلا. كيف السونار يستعملوه في لي باتو لي شوف سوري انسي دو سويت. العاده هنا هكا نجبدوا ديما دي فينومين ساعه باش نجموا نربطوا الكور نتاعنا بالواقع نتاعنا. وما تنساوش راهو في الباك نجم نجيكم تكست دوكيمونتير على فينومين بارمي لي فينومين، تبداو على الاقل عندكم عليه فكره. ومو هيفا يديك مرفوعه. هيفا حاب تتكلم؟ هربت هيفا. بس السونار مش كأنه كل يبعثوا دي زوند وكيف تضرب في حاجة ترجع دونك يقيسوا كل نعرفش أنا. هاي كمل عادي سي بيان. هو سي ان اكزومبل دو ريفليكسيون. اما كيفاش تفسر لي شوي؟ هاي شو يقيسوا بيه مثلا؟ يقيسوا بيه مثلا قديش اوبستاكل بعيد على الباتو ولا حاجة. باهي نجم يصير. اما هم يستعملوها باش يقيسوا البروفوندور في الباتو. السونار يستعملوه في الباتو باش يقيسوا بيه البروفوندور. تنفسر لكم. وشوف سوري انا اش دخلها في الموضوع؟ ما تشوفش عادة. وي شوف سوري ما تشوفش. اما باش تشوف هي ما نعرفش تسمع ولا فما فازة ما نعرفش. ما تسمعش تبعث دي زوند. شوف سوري عندها الخاصيه ان تبعث دي زوند الترا سونور لون تمشي. اذا كان رجعت لها سورا ريفليشي سولا فدير انه ثم اوبستاكل قدامه. هذاك علاش ما تخفاش يجيك انت اخر لحظه وهو يدور ما يدورش معاه على بكري خاطر ما يشوف. كي ترجع له لوند يعرف ثم اوبستاكل اخر لحظه يبعد. اوكي اليكوغرافي تو تعرفوش اليكوغرافي؟ باهي يصير شيء نوريكم انا توا لي زيكزامبل. L'écho, on est, c'est le phénomène qui illustre bien la réflexion des ondes sonores sur un obstacle fixe. كيما تمشي تعيط في جبل قلت لكم على حاجه. السونار تو نشوفوا لهنا فسرت لكم الخفاش. نشوفوا هنا الباتو يبعث هذا اون روج. هذاك يبعث دي زوند سونور التراسون يبعثها لوط. دونك باش يقيسوا تو باش يقيسوا الدوري اللي قعدتها لوند باش مشات وصلت للاخر ورجعت. بيان سور السيديريتي دو لوند معروفه دون لو هما يعرفوا عندهم كل شيء. دونك لا سيديريتي عنده الدوري يقيسها. دونك يحسب السيديريتي دونك يحسب الديستانس اللي هي سي اللي هي السيديريتي فوا لا دوري ويقسم sur 2 بالطبيعه خاطر هذه الدوري نتاع الديستانس فوا 2. واضح هنا. دونك هذه سي اون ابليكاسيون دو فينومين دو ريفليكسيون. يعرف هو اكل بروفوندور موجود باش يعرف روحه اسكو سافا ولا لا. كيف اللي يحبوا يستخدموا الحوت انسي دو سويت كلهم دونك يستعملوا باش ينجموا يعرفوا. ليكوغرافي تو ليكوغرافي قدامكم هيك التصويره نتاع ام بي بي في كرشمو. دونك هذه ليكوغرافي هي سي كيف تبعث لاباري تبعث لنا دي زوند يعني مش اختياريين ما يقلقوش بالكل. جوست يعملوا هما كي لقاو ليكيد ولا حاجه يتعداو كي لقاو اوبستاكل يسرون ريفليشي من لي زوند ريفليشي ومن لي زوند اللي تعداو. دونك نجموا نصوروا الريليف هذا البروفيل هذا نجموا نعرفوا به ليماج اللي قدامنا تو. دونك هذه سي ابليكاسيون ديريكت دو لا ريفليكسيون دو لوند سونور. بون ريفليكسيون مع شويه ريفراكسيون تنشوفوا بعد ريفراكسيون. واضح هنا؟ هذينا كيلكو فينومين. انا جيت باش نعمل
une petite remarque. مش بنحكي على نحكي على l'ébranlement le long d'une corde élastique. أنا juste à titre de remarque. علاش في الكود باش ناخذ ébranlement؟ خاطر كيف باش ناخذ une onde باش نلقى سينوزويد d'espace qui se prépare dans le sens والاخرى سينوزويد d'espace اخرى ماشيه dans le sens contraire وقت بصير عندي chevauchement يدخلوا بعضهم. Donc je me concentre على ébranlement هكا تصويره واضحه. Dans le cas d'un ébranlement qui se propage le long d'une corde élastique, عندك l'onde se propage de A vers B. Si l'extrémité B هي libre, soit libre, معناتها ماهيش مدودة بحد شيء. réflexion ترجع se réfléchit en gardant le même sens vers le haut. بينما إذا كان جات l'extrémité de la corde fixe مش مدودة في حاجة تعمل réflexion ديما. أما نشوفوا هنا كيفاش كانت عندي كريت ولات عندي كرو esprit réfléchi أما السونس نتاعها ولات vers le bas. هذايا dans le cadre de la réflexion d'un ébranlement le long d'une corde. Juste remarque. واضح؟ اوكي. تو كنا نحكيو على الفينومين دو ريفليكسيون دو لوند. مازلنا تو ان اوتر فينومين اللي هو اش باش نعمل تو؟ مش باش نحط فونت، مش باش نحط اوبستاكل توتالمون بارسيلمون ايمرجي، باش نحط اون بلاك كومبلكسي غلاس في الماء. باش بدلت؟ باش نبدل لا بروفوندور. معناتها ولات عندي ميليو الاول بروفوندور 1 وميليو الثاني بروفوندور E2. معناتها جي موديفيي لا بروفوندور. نشوف الفيديو تاعو. لحظة. شفت هنا المسترا اللي كير حطيته لداخل هذاك لومير. معناتها هنا في البارتي هذه راهو البروفوندور مبدله اقل بروفوندور. هنا البروفوندور الاولى البروفوندور الثانيه وهذايا هي السيرفاس دو سيباراسيون. شو نلاحظوا هنا؟ فوالا انا نرجع تو كالعاده ناخذ كليشي بالطبيعه. عملت امبريمي كرون على الفيديو وخذيت الصوره هذه. دونك ايش فيها هذه تو؟ كالعاده ايش تسمى هذه؟ ديريكسيون الاولى بالازرق تسمى ديريكسيون دو لوند انسيدونت. دو لوند انسيدونت كي وصلت للسيرفاس دو سيباراسيون ايسي اش عملت لوند؟ الا شونجي دو ديريكسيون. علاش؟ كيفاش عرفت؟ على خاطر شوف كيفاش لي فرونج ولاو انكليني. دونك الديريكسيون تكون بيربونديكولير على لي فرونج ريكتيليني نتاعنا. Donc, à la traversée de la surface, kif l'onde Z, incident de longueur dans la lambda, change de direction de propagation. Nous sommes le phénomène de réfraction. Ou réflexion, réfraction. Réflexion, l'onde ترجع, réfraction, elle passe le milieu الثاني كم تتعدى على روحها. أما تتبدل الديريكسيون. شو يا أخي تبدل زعما هنا؟ تشوف اللونغور دوند تبدله ولا؟ Attends, je vais بعدين. Donc سوي ظهر نبدل. Donc الفينومين هذايا هو الفينومين دو ريفراكسيون. هو الفينومين الثاني بعد مع الريفليكشن. ولوند اوبتوني هي لوند ريفراكتي. كالعاده نزيد نرجع نثبت ميساج. هذه الديريكسيون الاولى هي الديريكسيون دو لوند انسيدونت على ترافيرسي دو لا سيرفاس تتسمى لوند ريفراكتي. باهي نجيو لي بروبريتي نتاعها تو. كي نجي لهنا نقيس المليو الاول معناتها البروفوندور الاولى عنده لونغور دوند لامدا 1. هذه السيرفاس كي تعديت لوند من سيرفاس 1 للسيرفاس 2 المليو 2 بلوتو بروفوندور اقل اللونغور دوند نقصت. دونك نفهم هنا ان الريفراكسيون تبدل اللونغور دوند على خاطر لا بروفوندور تتبدل. دونك تتبدل اللونغور دوند. نجم نقولوا ان السيليريتي زاده تتبدل. هذا بالنسبه للونغور دوند. ترى نشوف الديريكسيون دو لوند انسيدونت كانت هوريزونتال à la traversée de la surface ولات inclinée. Est-ce que cette inclinaison زعما كيما جات ولا عندها دي كونديسيون à réaliser؟ ترى شوف صورت النورمال à la surface de séparation. السيرفاس هي هذه. جي ديسيني لا نورمال واللونجل مع النورمال اللي مع الديريكسيون هو لونجل اي 1 والديريكسيون تاع لوند ريفراكتي مع النورمال سميتها اي 2. نجموا نلاحظوا هنا ديريكتومون انه لونجل مش كيما الريفليكسيون اي ماهيش ايكال ار. انه اي 1 و اي 2 مختلفين على بعضهم. نجموا احنا نرجعوا للريفليكسيون الريفراكسيون بلوتو دو لوند لومينوز. اما نجموا نلقاو
cette relation. Une onde réfractive se propage dans une nouvelle direction كالعادة. Donc اللي يحدث توا ميساج إنه في كل phénomène que ce soit diffraction, réflexion ou réfraction ديما لوند تبدل الديريكسيون نتاعها. اما ردوا بالنا تبدل الديريكسيون وقتاش؟ اسكو كي نخلي لها فونت ولا كي نحط لها اوبستاكل ولا كي نبدل لها البروفوندور نتاعها؟ ردوا بالنا هنا هيك الفينومين اللي يفرق هنا. دونك نلاحظوا هنا ان الفورمول توجور اللي هي سينوس اي 1 سينوس دو لونغل دانسيدونس سور لونغور دون لامدا 1 لونغور دون تاع لونغ دانسيدونس. ردوا بالكم تاع نفس الميليو هذا سينوس اي 1 ولا لامدا 1 تاع الميليو 1 égale sinus I2 sur lambda 2 تاع الميليو نيميرو 2. ريلاسيون توجور فيريفيي. معناتها توا اللي قالت لي ميسيو بكري على الطونجونت وعلى السينوس انا نمشيو نحسبوا. مثلا نعرف انا السينوس نعرف عندي الاي 1 ولا لامدا 1 ولا لامدا 2 حاب نصور لي فرانج من بعد هذينا لي فرانج هذينا اش لازم نعمل؟ لازمني نصور ديريكسيون دو لوند ريفراكتي بالطبيعه بعد ما نقيس لونغل اي 2 نطبق الفورمول ينفع قيس الديريكسيون بعد نصور لي فرانج بيربونديكوليرمون على الديريكسيون هذه. هنا باش تولي تحسب تعمل سينوس مش طونجونت. واضح؟ قبل ما نتعدى هنا اسكو هي دي كيستيون ثم باش جماعه بداو يفدوا ما بقاش يتبعوا دره وفادي وايه. يا جماعه اش بيكم طول عليكم الوقت انا قريب نكملوا. هاي سلمى تكلمي عليك الميكرو. هاي سلمى. مش غادي شي نرجع بيك شويه في الكورد على الاكستريميتي فيكس و ليبر. شنو فما اكزامبل؟ شنو اكزامبل يقول لنا؟ هو يقول لك اسكو الاكستريميتي نتاعك فيكس ولا ليبر. لحظه يعني هو في الانونسي يقول لنا هكا. بالطبيعه انت اختي كيفاش تعرف الريفلكسيون كيفاش باش تصير؟ يلزمك تشوف انت اسكو الاكستريميتي نتاعك ليبر ولا ماهيش ليبر. انت توا عندك دو كونديسيون. كان قال لك راهو الاكستريميتي بي نتاعي ليبر باش تصورها كيما هذه. كان قال لك راه الاكستريميتي نتاعي فيكس باش تصور كيما هكا. واضح؟ اي واضح. باهي اوكي. بالنسبه للريفراكسيون دابا واضحه يا جماعه؟ مسيو اللامدا 1 واللامدا 2 فما ان نقارنوهم شكون اكبر ولا كي نحسب شكون اكبر تاع هنا؟ لامدا 1 اكبر بالطبيعه حسب رايك انت. ميساج البروفوندور انا هي الاكبر بروفوندور نتاع الميليو 1 ولا الميليو 2؟ في الميليو 1. دونك شنو نفهموا انا؟ احنا بكري قلناها راهو في الديفراكسيون قلنا اللي فيها البروفوندور اكثر هي فكرت في الديفراكسيون وعجبتنا ولا تبدا اوضح؟ بالو غير ما نحسبوا لامدا 1 ولامدا 2 نقول له يعني البروفوندور اكبر دونك لامدا اكبر. اي صحيح. وكاين البروفوندور اقل دونك لونغور دوند اقل. داكور. اي اوكي. نكمل يا جماعه. باهي اوكي. دونك هنا في كل مره باش تصور انت ديريكسيون دو لوند ريفراكتي راك تستعمل ريلاسيون هذه اللي عندي. اوكي. ريمارك اللي كانت تحكي عليها انه لا célérité de l'onde diminue si la profondeur du liquide est plus faible. La même chose pour la longueur d'onde. احنا هنا قلنا انه كي تزيد البروفوندور تزيد اللونغور دوند وما دام اللونغور دوند لامدا هي سي فوا تي دونك حتى سي الفا اوغمونتي. معناتها كي نكبر البروفوندور لا سيليريتي دو لوند و لونغور دوند زوز يزيدوا. كي نقص البروفوندور لا لونغور دوند و سيليريتي ينقص. واضح؟ اوكي. الفينومين ناتوريل هنا ليكوغرافي اللي هي ابليكاسيون حكينا عليها بكري. هذاك باش تشوف البروفيل نتاع ام بي بي مثلا باش نشوفوا اورغان من لي زورغان نستعمل ليكوغرافي وفيه الريفليكسيون
وفيه ريفراكسيون زاد. دونك هنا في مانيفيستاسيون تاع لي دو، عندي اونت سونور تصير لها دي ريفليكسيون وريفراكسيون باش نشوفوا ليماج هيك. حاجه اخرى تو لي فاغ، تو هذا الفينومين نشوفوه تو في البحر. زعما لي فاغ اللي هما ماشي يمثلوا لي فاغ كريت ولا كرو بالنسبه للوند. احنا قلنا لي فاغ هي سي لا مانيفيستاسيون دو لا بروباغاسيون دون اوند، ويمثلونا لي كريت. فوالا زعما حسب رايكم انتوما لي فاغ يبداو ديستانس بين لي فاغ هي لونغور دوند لامدا كي تقرب للشط، زعما لي فاغ يقربوا لبعضهم ولا يبعدوا؟ يقربوا لبعضهم بالطبيعه. لي فاغ يوليو في جرة بعضهم، اما تدخل داخل تجيك اسباسي شويه ثم شويه بيناتهم. معليش على خاطر لا لونغور دوند بروفوندور اكبر، دونك اللونغور دوند اكبر، دونك يبداو بلوس اسباسي. هذا فينومين نجمو نشوفوه كي نمشيو للبحر. ان شاء الله سنه نجمو نمشيو للبحر ان شاء الله كي خلدنا الكورونا ان شاء الله. باهي نجمو نكملو تو كا بارتيكولي اللي هي لا ترانسميسيون. احنا تو هنا نرجع مثالش انه كان لاحظنا تو انه السيرفاس دو سيباراسيون شبيها بارابور ا لوند انسيدون في ان انجل اي 1 هكا ولا لونغ اي 1 يكون 45 30 20 30. ترى اذا كان ناخذ الكا هذايا تو انه باش ناخذ السيرفاس دو سيباراسيون باش ناخذها فيرتيكال، باش ناخذ نفس الاكسبيريونس لا surface de séparation entre les deux milieux est orthogonale à la direction de propagation كيما هكا. معناتها السيرفاس ما بقاش انكليني ولات perpendiculaire à la direction ولا orthogonale de propagation. اش اللي يحصل هنا؟ اسكو ثم ريفراكسيون ما ثماش؟ يا جماعه امل العربي من اللي بدات الحصه ويدنا مرفوعه وهي ما تكلمتش. امل نجم تتكلم؟ نورمالمون فماش مسيو. علاش؟ قرينا في اللوميير فما اونغل لا مش لوميير، انت نحكي على لوند ميكانيكا. انالوجي مو باغ انالوجي. باهي باغ انالوجي ما ثماش ريفراكسيون. مش تسمى هي هكا مكتوبه، تسمى لا ترانسميسيون اللي هي راهي سي ان كا بارتيكولير دو لا ريفراكسيون. راهي كا بارتيكولير انه صحيح الديريكسيون دو لوند دو بروباغاسيون دو لوند ما تبدلتش، اما شكون يتبدل؟ هو لونغور دوند ولا تشوف اللونغور دوند. صحيح البروفوندور هذه اكبر من البروفوندور هذه، مادام السيرفاس دو سيباراسيون لي اورتوغونال على ديريكسيون بدلت كان الديريكسيون دو لوند، اما ما تبدل كان لونغور دوند، اما الديريكسيون قعدت هي نفسها. هذا الفينومين سي ان كا بارتيكولير دو لا ريفراكسيون يتسمى لا ترانسميسيون. Donc à la traversée de la surface de séparation, l'onde garde la même direction que l'onde incidente, mais il y a changement de la longueur d'onde, donc de la célérité. Donc شوفنا هنا في l'onde mécanique qui تبدل pour la même fréquence qui نبدل longueur d'onde يعني نبدل la célérité. D'où le phénomène de transmission اللي هو c'est le passage d'une onde d'un milieu à un autre avec changement de célérité en conservant sa direction de propagation. Donc transmission كالعادة يلزمني deux milieux. اما الباساج من الميليو للميليو يصير avec changement de célérité هكا هو، ويحافظ لنا على ديريكسيون دو بروباغاسيون. كيما نجم ناخذ الموجه مثلا في بلاصه معينه انه تكون البروفوندور تتبدل بالطريقه هذه، ما كاينش تصير لها ريفراكسيون. واضح؟ فوالا باهي. كونكلوجيون تو باش نعملوا كونكلوجيون على تروا فينومين المربوطين باللوند ميكانيك. صحيح احنا عندنا الديفراكسيون والديسبيرسيون حكينا عليهم، ما تو خلينا باش نلخص هذين الثلاثه خاطر ما ثلاثه فيهم. الثلاثه فيهم اوبستاكل. الفرق في نوع الاوبستاكل شنو هو؟ ديجا شوف الديفينيسيون. لا ريفليكسيون هي شونجمون دو لا ديريكسيون دو بروباغاسيون دون اوند. الريفراكسيون والديفراكسيون كيف نفس البدايه الكل ثم شونجمون دو ديريكسيون دو بروباغاسيون دون اوند. اما ريفليكسيون en confrontant un obstacle، بينما ريفراكسيون en passant d'un milieu à un autre، بينما diffraction
en traversant une fente de largeur A بطبيعة l'obstacle de épaisseur A comparable à lambda. هذا نجم يوريكم الفرق بيناتهم، خاطر ساعات نجم تدخلوهم بعض الخطيات ثم شونجمون دو ديريكسيون صحيح، اما رد بالك من بعد شنو الناتور نتاع الاوبستاكل اللي باش يلقاه. لي كاركتيرستيك تاو شنو من الحوايج اللي يتبدلوا، حوايج ما يتبدلوش. نجي للريفليكسيون مثلا لا لونغور دوند، لا سيليريتي والبيريود والفورم دو لوند الكل هم ما يتبدلوش. معناتها لا ريفليكسيون تبدل كان الديريكسيون، تخلي لونغور دوند، تخلي سيليريتي والبيريود، وحتى الفورم هي نفسها زاد، كان ريكتيليني وكان سيركولير تقعد سيركولير. نمشي للريفراكسيون، لا فريكونس والفورم تقعد هي نفسها. شفنا ريفراكسيون ريكتيليني تقعد ريكتيليني، كيف سيركولير تقعد سيركولير. اما شكون يتبدل؟ لا لونغور دوند وسيليريتي بالطبيعه. الديفراكسيون اللي قلنا بكري في الماك نعاودوها تو ما يسالش، انه لي غروندور فيزيك كونسيرفي هما لا لونغور دوند، لا سيليريتي et la période. اما تتبدل non conservée, elle ne change que la forme de l'onde. شفناها قبل كانت ريكتيلينيا، من بعد ولات سوا ديفورميه على الجناب، ولا circulaire sur une partie conique، ولا totalement circulaire. Donc هنا il y a un changement de la forme. C'est clair جماعه؟ voilà. هكا ونكونوا كملنا le cours de l'interaction onde matière. ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ان شاء الله تكونوا ما حشمتوش، سالتوني الاسئله اللي تحبوها الكل. ما يصيرش تو نعطيكم فرصه، شكون يحب يسال سؤال على هذا، على اي حاجه في الدرس، عنده كومنتير، عنده اي حاجه. شكون يحب يتكلم؟ ما يصيرش. امل تتكلم، يدك مرفوعه. امل ليه مش سيبون، بس كي نرفع مرة يدي وبعد نعاود نهبطها تقعد عندك مرفوعة. عاود اعملها مرة أخرى، ما يصيرش حتى تشوفها هبطت. خاطر أنا نشوفها هكا. صافا كل شيء واضح بنتي؟ أي عايش مريقل؟ أوكي. أي نورمالمون إن شاء الله تهبط لكم سيري اليوم، غدوة تصلحوها إن شاء الله. تصلحوها، ما نعرفش تصلحها أنا ولا تصلحها معايا زميلي فتحي، ما نعرفش شكون باش يصلحها. اون توكا بور لو مومون السيري تهبط لكم ان شاء الله اليوم على الفيسبوك، كو سوا باك مات ولا باك سيونس، وغدوه باش نصلحوهم. الباك سيونس والباك مات يصلحوا مع بعضهم، والبارتي هذه باش تصلحوها عندكم كيف كيما عملت انا تو، يا سويت ولا ياخذكم سيونس واحده اخرى استاذ واحد اخر، ما نعرفش. واضح؟ هاي ميرسي بور فوتر اتونسيون، وكان عندكم حتى سؤال نجموا نقول لكم شهيه طيبه. باي باي، سلام.